رجعنا لكم جولة جديدة بالات شكوك اليوم مع بالات برشلونة للألبسة الخليجية. السلام عليكم حاج. هاي الأحذية شنو؟ هذا حذاء جديد، السعر بخمسة يطلع عليك 150 ألف. القطعة 5000. قطعة 5000 درجة أولى. زين، هاي بالنسبة هذا انزو درجة أولى. ايزي. ايجي. اي والله. درجة أولى هم. وياه بشكل. درجة أولى. شوفوا هذا شلون سعره؟ يطلع ب 240. يعني القطعة هو كم قطعة؟ 30 زوج. 30 زوج. هذا ولادي درجة أولى. عليكم السلام. ولادي درجة أولى. ايه. يطلع عليك ب 190 ألف، أقل من أربعة بس. اقل من القياسات من ايش قد؟ قياسات من 39 وجوا. من 9 يعني اقل من 40. وجوا، هذا أم رجالي. هذا نفس هذا الاولي؟ هاي غطوة. هاي غطوة الغطوة. صيفية، غطوة صيفية. ايه ابو علاء. يعني على القطعة؟ ايه، هو اللي تريد عدد، تريد الباله مالتها 60 قطعه، تطلع عليك بسته. تطلع القطعة ب 6000. شوفها. هاي فرفوري. هاي مواعين ب 30,000. هاي ب 30، هذا وزن 20 كيلو. اكثر، 25، هذاك ابو ال 20. كله set واحد. ايه، يختلف. وهذا أنواع يسموه تختلف. سياحي؟ ايه، انواع تختلف، ايه، مو اكو انواع. مو هذا مشكل هذا. مشكل. إيه. الوان ب 40. هذا ب 40. هاي الساعات شنو هذا؟ كرتون ساعات. ساعات تجارية. هاي الساعة الكرتون كليته ب 70,000. هاي انواع بيه. هو هذا نفس الكرتون ما ماخذ من عنده؟ لا لا لا، هو ياخذ سعر مهر. ايه، هذا موجود هنا. هاي النظارات شنو؟ هاي نظارات الولادي بناتي 25,000 الكيلو. بالكيلو السعر. الكيلو 25,000. ولادي إكسسوارات. بنات، يعني اطفال هذا. ايه، اطفال. نعم، ولادي بناتي. هاي اكسسوارات. الماني، الامريكي العفو، هذا امريكي كله درجه اولى. كله ما مستعمل بال label هذا. كله بال label. هذا بيش كيلو؟ كيلو ماله 25,000. 25,000. هاي نفسها؟ اي نفس، هاي موجوده. هذا رمج كويتي، رمج كويتي صيفي، رمج كويتي. رمج اطفال؟ اي، مال اطفال. شو الوزن مالته؟ سنه كبير هذا. هذا اي، عدده كلش هو. شلون سعرها؟ ب 650,000. يعتبر اولى هذا؟ فوق الاولى. فوق الاولى. هاي الاحذيه هنا هاي اللي الاحذيه ب 225 نهايته. هذا 225. 175. وهذا 175. هذا من سنغافوري. هاي جنطه. هاي جنطة نسائي كرتون يجي 190,000. الزيدان، كرتون الزيدان 190,000، نسائي فقط. سائل رجل. 20 كيلو. هذا همينه المنزلي. هاي منزلي هم نفسه ذاك 40. هذا ابو ال40. هذا ب 30. بين هذا واضح، هذا افضل بهواي، هذا ب30 هذا. هاي مال خماسي. تارتان. ايه، مال خماسي، يطلع عليه بستة 215. القطعة ب6. 36 زوج. 36 زوج 215. هذا حتى مخيط مخيط. هاي مناظر. وعليه ماركات. هاي المناظر. مناظر نساء رجالي. نسائي رجالي. كيلو ماله ب 18. الكيلو ب 18. هذا كم هذا كيلو رمج. الكرتون؟ رمج هذا. هذا الرمج مال الكويتي. هذا. هذا رمج خشن لو ناعم؟ هاي يطيب مكان. خشن هذا يعني. لا، هو من مال سنه ل10 سنوات صيفي. ها تمام. ايه، وزن كلش هواي هذا. اي، هو ثقيل رمج. شلون سعره قلنا؟ 650,000. 650 الف. هذا شنو هذا؟ هذا فستان؟ فستان مال طلعه، مال محجبات. يعني اردان. 130 الف، إيه، مال المحجبات، فستان 130 محجبات. الف، 20 كيلو. إيه. هذا مكتوب عليه جون ها. إيه. هاي النظارات حلوه. هاي البطانيات شنو؟ بطانيات عندي جمله، هذا يطلع عليه ب 21,000. ايش قد بيه؟ الكرتونه مالته 10. 10 ب 21,000 يعني ب كرتون 2100. اي تقريبا. هذا شنو قياساتها؟ والله ما نفتحها وحده. نفرين نفرين. نفرين. ب21,000 القطعة. خلينا نشوف. الكرتونة مالتها 10. كرتونة مالتها 10. كرتونة بيضة بيها 10، يطلع عليك ب21. القطعة 21,000. هذا ما مستعمل جديد. شوفونه بالكرتون. لحاف درجة أولى. هذا اللحاف هذا كوري. كوري الأصلي. شلون سعرها؟ 160,000. 160,000. عباية. هاي عباية نسائي أولى هاي. عباية أولى نساء 350,000. 350,000. الفارس أبو الفارس. هم عباية. 250 عباية، 40 قطعة. 250,000. بعد فستان، هاي الأحذية نفس هاي التارتان. نفس الأمريكي. هذه المفروشات، مدات. 3 D، 2 في 3، 2 مدة، كل شيء موجود. شلون سعرها هاي؟ مدة هاي القطعة تطلع عليه ب 12، ب 24 الزوج. البالة مالتها 12 قطعة، ذنيك 12 قطعة. يعني ليش تطلع القطعة؟ زوج ب 24، ب 12. 12 هاي. قطعة. واحد في 5. تمام. متر في 5. هاي عباية كدري كشمير. هاي شنو درجتها؟ عباية أولى. أولى. كدري كشمير كله. كودر وكشمير، السعر؟ 225. 225 أولى. أولى. هاي سعرها هنا مثبت. هاي جنطة سفر وجنطة مدرسي. هاي جنطة سفر كاتبين ومدرسة. ايه، اكثر شيء هم كاتبين school هنا، مدرسي، 100 25. 20 كيلو. اي دقيقة. 125,000. والله هذا تشوفون، يعني هذا مخزن متنوع، تقدر تلقى به كل حاجياتك هنا. هاد تيشيرتات شلون اسعارها؟ تيشيرت ب 190، تيشيرت رجالي، تيشيرت اولى، تيشيرت كل شنو شيء. الماركات مالته الموجودة؟ نوركس. نورتكس. وعندي الثاني العربي، ثاني العربي. هذا الفستان هذا فاتح منه لو هذا شنو؟ تول؟ مبيوع. البالة مالتها 10. هاي HD. البالة مالتها 10 قطع. 10 قطع، السعر؟ ب 18 قطعة، 3 في 2 standard. 3. الوان كاملة. وهاي؟ هاي 3، 2.5 في 3.5. شلون سعرها؟ ب 40. طلعهم يعني من لا لون. إيه، لا لا لا، هذا اللي هو سعره تطلع القطعة 4000 فقط. تشوفونها؟ لا لا، هاي هنا هنا هنا، خلينا تشوفونها. القياسات من 39 إلى ايش قد آخر شيء مكتوب عليه القياسات، كل واحد مكتوب عليه القياسات. شوفوا، هذا 34، هذا 30. القطعة 4000، درجة أولى، وخفيف خفيف جدا، ريشة، وزن الريشة. كارتون يجي 50 قطعة، شوفونها واضحة، 50 قطعة، 200,000. انتظرونا بجولة جديدة.